ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هعمل معاكم النهارده فطير مشلتت بطريقة اسهل مما تتخيلوا. مش هيكون صعب على اي حد انه يعمله في البيت. مكونات بسيطة وطريقة فرد جديدة هتوصلوا بيها النتيجة هتعجبكم جدا وهتريحكم كمان وفي وقت سريع ومنجز. يلا بينا نشوفوا المقادير هتتكون من ايه. معايا كيلو دقيق بحط عليه رشة ملح ومعلقتين من السكر. بخلط كده المكونات الجافة دي مع بعض وبعد كده بمية بدرجة حرارة الغرفة عادية. هبدأ أعجن العجينة والمها بالشكل ده كده لحد ما تبقى لينة وناعمة وطرية جدا معايا. أهم حاجة إن العجينة تبقى ملساء خالص عشان تبقى تاخدي نتيجة حلوة، ولازم تتعجن فترة طويلة. اقعدي كده حوالي ربع ساعة تفضلي تعجني فيها عشان تلاقيها بصي بتمط معاكي كده وليها عرق معاكي تعرفي تفرديها للفطيرة. كيلو الدقيق انا بعمل منه 3 فطيرات كبار، بس في الفيديو ده هعمل 4، 2 كبار و2 اصغر شوية. انا عجنت العجينة وسبتها تستريح تقريبا نص ساعة. اهم حاجة ما بين كل خطوة وخطوة ان العجين يستريح. بعد كده اخدتها ورشيت دقيق كمية كويسة كده عشان مش عايزاها تلزق مني، وبفرد العجينة كلها بالسمك كده. فردت العجينة كلها قدامي على الرخامة. بعد كده بقى معايا زبدة او سمنة، اي مادة دهنية انت بتفضليها. الزبدة على فكرة بتبقى ممتازة في الفطير، بتخليه طري جدا. حطيت الكمية بتاعتي كده وكيد مسحة بيها العجينة كلها. وبعد كده هبدأ ألفها رول كده من الحرف زي ما انتوا شايفين. تقريبا دي أسهل طريقة للفطير المشلتت ومش هيكون في أسهل من كده. برمت العجينة كلها كده معايا. وعلى فكرة أنا شبه مش هستخدم مادة دهنية تاني. كده العجينة كلها اتبرمت. هبدأ بقى أقطعها شبه ما أنا عايزة. طلعت 2 كده من على الحرف هيبقوا صغيرين شوية و2 في النص أكبر. في صينية بقى هدهنها سمنة أو زبدة وهبدأ أحطها عشان أسيبها تستريح تاني. أهم حاجة إن أسيب العجينة تستريح، وإلا مش هتلاقي نتيجة حلوة في الفطير. حطيت كده عليها نقطتين سمنة علشان ما تنشفش مني، وغطيتها وسبتها تستريح. هنا تقريبا بعد نص ساعة دهنت سطح الرخامة، وهاخد قطعة من اللي انا كنت حطاهم وافردها زي ما انتوا شايفين كده. افردي ورققي على قد ما تقدري وما تقلقيش لو حاجة اتقطعت، مفيش اي مشكلة. فردتها كلها بالشكل ده كده لحد ما بقت رقيقة، وهبدأ ألمها كده. بجيب على النص ومن الحرف ومن الجناب والمها عادي خالص كورة كده. وكده الفطيرة بقت جاهزة معايا. أظن مفيش أسرع ولا أسهل من كده. لما لميتها كورة برضو سبتها استريحت نص ساعة وفردتها في الصينية. هسيبها كده تستريح في صينية وبفرد اللي بعدها. كل ما العجينة تستريح كل ما تفرد معاكي كويس. مليت بيها الصينية كده عشان تكون رقيقة، ودي طبعا اختياري. قبل ما تدخل الفرن على طول بحط معلقة قشطة. بصوا جمالها وحلاوتها، يعني مفيش اسهل ولا اسرع من كده. مورقة وخفيفة وطبقاتها مش كتير قوي. طبعا عايزة اكبر من كده كتري الكمية. ودي الفطيرة التانية. بصوا لما بقطعها. اتمنى الفيديو يكون سهل وسريع
وعجبكوا وتجربوا الوصفة وتشاركوني رأيكوا فيها. اشوفكوا في وصفة جديدة. باي باي.